سلام سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي مرة اخرى. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على الرسول وما تنساوش ال like وال subscribe كيما موالف. اليوم توحشتكم ساعة توحشتكم قد الدنيا، ما كنتش تأمنين شحال توحشتكم. على بالي عندي بزاف ما بنتش parce que كان عندي شوية ظروف، وهذيك هي رجعنا الخدمة وكاع هذيك هي l'essentiel البنات. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، هو فيديو على les robes و les fonds de robe اللي راح نديهم معايا في الجهاز. هذه اول وحده شريتها البنات، بزاف هايلة كما راكم تشوفوا. ما قلتوليش حقا الصوت واش قصة الصوت، واش قصة الصوت؟ الناس قاع تكومونتي لي الصوت، ما نعرفش واش به الصوت، الله غالب البنات، هذا هو الصوت تاعي واش راح ندير. l'essentiel وحده تكومونتي، معليش هذيك اللي تكومونتي بطريقة محترمه معليش، بهذيك اللي تتنمر، علاه تتنمري يا اختي؟ علاه؟ انا نحط في محتوى باش نفيد البنات انتي تتنمري، ربي يهديكم وخلاص. l'essentiel ولي هذوك اللي يشجعوني يعطيكم الصحة، وربي يكثر من امثالكم. l'essentiel كما راكم تشوفوا البنات، هادي la robe شريتها 120,000، بزاف شابة و cute، في لبستها هايلة، واحد ما يكذب عليكم البنات. هادو خرجوا tendance هاد العام، فيها بزاف الوان، بزاف عجبتني وهايلة و cute بزاف. كنت تلبسيها مع هادوك les ballerines تاع ال Hermès، ولا تشوفوا كيفاش تخرج مع un queue de cheval ولا واش يقولوا لها، تشوفوا حاجة واحدة اخرى كامل. كيما راكم تشوفوا فيها هكا ثلاث الوان هكا تاع الوسط، وكاين هادوك اللي يجوا لتحت dégradé. انا ما عجبونيش بزاف، عجبتني هذه اللي تجيب ثلاث الوان كيما هكا وبزاف هايلة. كنت تلبسيها مثلا وحده عندها جسمها ممتلئ كيفي هذيك تنفع لها بزاف، سما تبين لها المناطق الانثوية تاعها. وماذا بيا البنات تتعلموا كل وحده كيفاش تلبس على حساب la taille تاعها. اللي عندها مثلا taille، معليش انا ما نقول لكمش احشموا ب la taille تاعكم، mais كل وحده تعرف كيفاش تتعامل مع الجسم نتاعها وتعرف كيفاش تلبس باش تبين مليح سما المفاتن تاعها. وهذه هي كما قلت لكم البنات، هذه la deuxième بزاف شابه، عجبوني الالوان تاعها الصراحة. شوفوا كيما راكم تشوفوا اللون الازرق هذا بزاف نحبو، même هذاك اللون التشيني ولا الاصفر ولا ما عرف كيسموه، هذا تاني بزاف يعجبني surtout في الصيف يتلبس حاجة واحدة اخرى كامل. هاد الالوان يصلحوا في الصيف، سما هاد الالوان الفاتحة والحيوية ماذا بيك تلبسيهم في الصيف باش تزيدي شوية الانوثة وما على بالي، المهم كي على بالك ماشي حتى نقول لكم واش تلبسوا يا البنات. الالوان انا ننصح بلي تنوعوا الالوان، اشروا قد ما تقدروا الالوان وخيروا هاد الالوان الشرحه والمرحه هذه اللي تزيد لك الانوثة وتزيد فيك النص البنات. انا صراحة نوعت في الالوان كما راكم تشوفوا، هذا اللون الازرق، هذا الاسود، هذا الاصفر، ما خليت لون ما جبته يا البنات. هذه la robe الثالثة، كما راكم تشوفوا même هذا نحب هذه البنات، هذا ال style brésilien تاع les robes اللي يجو شغل طوال ولاصقين في الجسم، هادو بزاف نحبهم. وانا من نهار اللي اكتشفت باللي الالوان هادو يعجبوني، ماشي الالوان استغفر الله، ال style هذا يجي عليا خلاص اعتمدت، وعدت كل يوم نجيب غير هاد. دوك تشوفوا معايا كاع les robes تاعي تقريبا جايين بهاد style. من نهار اللي عرفت بلي style هذا يجي عليا خلاص، surtout كي ديري الريجيم وتدخل شوية الكريشه وكاع خلاص دوك تشوفوا. المهم كل وحده هي تعرف كيفاش تلبس يا البنات. انا ما نقولكش تحشمي بروحك، العكس، وري روحك، ديري عزي روحك، عرفي كيفاش même خرجت لك مشكلة في الجسم، سمنتي ولا دهشتي، لازم تعتزي بروحك ولازم تديري الثقة في روحك. على خاطر شوفوا الراجل كون يعرف باللي ثقتك مهزوزة شوية بروحك خلاص يبدا يلعب بك كيما يحب هو ويدير ويتمسخر بك وكاع، وانتيا تزعفي عليه ومانيش عارف، وتروح لك الثقة كامل، شوية الثقة اللي خقات فيك تروح لك كامل. انا ما نحبكمش كيما هكا البنات، نحبكم عندكم ثقة في نفسكم، اللي تلبسوها اللي تعجبكم تلبسوها، mais تعرفوا كيفاش تلبسوا يا البنات وخيروا الالوان. شوفوا يا البنات هذه جبت له ال militaire يا البنات، جبت له ال militaire، جبت له التشيني، جبت له ما نوعي يا البنات، نوعوا نوعوا، ما تخلوش ما ديك اللي يكذب عليكم اللي يقول لكم اشروا بال prix تاع 400 و500 وتبقى لك. علاه تبقى لي بنات؟ ما عندي ما ندير بها كي تبقى لي، ما نحبهاش تبقى لي. انا نحب نشري ونوع. وانا بزاف سقسيت نسا على وش هي الافضل، اني نشري بزاف ولا نشري شوية وب prix طالع. قالوا لي العكس، اشري بزاف. نوعي يا البنات نوعي، ماشي تروحي يروح الراجل يشوفك لبرا، يشوف البنات لبرا لابسين، يجي يقول مرتي ماهيش تنوع والاخر. معليش، نهار اللي يخونك يا البنات انتي روحي بنيتك، نهار اللي يخونك قال انا درت الواجب عليا وخلاص. هذه هي. شوفوا يا البنات جبت كاع الالوان، الاحمر والاخضر والازرق والاسود، كلش ما خليت اللون ما جبته يا البنات، كل جبتهم والله العظيم. كل لبسه تاني، كل في الشتاء في الصيف، في كلش، في les sous-vêtements، في كل شيء، كلش نوعت فيه باش انا نهار اخر تصرى حاجة ولا حاجة ما تغيظنيش عمري، قال درت اللي عليا. ويكذب عليك الكاذب كما قلت لكم يا البنات. هذيك تاع شري prix طالع، شحال من وحده والله يا البنات، شحال من مرة قالت لي نوعي العكس، نوعي اشري، معليش ما تشريش هذوك 30 ما عرف شنو هذيك، لا لا اشري 100، 150، هادو les prix هادو ونوعي بيهم، اشري شوية زوج ثلاثة تاع 200 250، والباقي اشريهم تاع 50، والباقي وحدة وساعة اشري سيدي وحدة ولا زوج تاع 450، والباقي كاع اشريهم تاع 150، وزيدي معاك شوية تاع 50، وهذه هي يتلموا لك القش وما تروحش دراهمك غير هكاك. قال اشري ب prix طالع ومش عارف، واللي عندها تشري ب prix طالع تشري، رانا حنا نهضروا على الزوالية اللي كيفنا. l'essentiel هاكم تشوفوا يا البنات. هاي تاني هذه باللون ال violet، بزاف هايلة تاني هذه البنات، تجي croisée من الفوق، وجاية تاني طويلة وفيها شقه normalement، بزاف هايلة في لبستها تاني. هاد المرة اخترت ندير لكم شوية éponge في الفوق باش يبانو les robes، parce que les robes ما يبانوش مليح كون ما درتي لهمش l'éponge هكا. هذه هي، وراكم تشوفوا الالوان كاع ديروهم، تجيبوا الالوان تاع اللي كاين في الدائرة اللونيه كاع حطوهم قدامهم. نبغي الخزانة تعود معمره بالالوان كيما راكي تشوفي. هاي لي. كيما قلت لكم البنات، قولوا لي نتوما واش درتو فيها، واش راكم دايرين، وين لحقتوا في الجهاز، قولوا لي واش ندير لكم محتوى في هاد الايامات، بما اني رجعت وراني نحاول باش نعود نحط كل يوم ان شاء الله. المهم قبل ما نكملوا الفيديو البنات، ما تنساوش تدعموني وتحطوا like و commentaire شباب. نأكد على ال commentaire الشباب، ال commentaire العيان. معليش، كاين يعطوك commentaire انتقاد، قال هذاك صوتك شوية ما نعرفش به. معليش، هذاك يعطيك الصحة ونبهتيني لهذا الشيء. mais هذيك اللي تتنمر، علاش تتنمر يا اختي؟ تنمروا بطريقة غير احترافية كما نقولوا. شوفوا البنات، هذه تاني شحال شابه، وهذه شريتها البنات غير بريها بالطير ربي 60 ولا حاجة 70. هذه تاني بزاف هايلة وجاية من اللور، كل سما كما نقولوا عريانه من اللور ظهرها، وجاية في الجنب تاني كاع عريانه، وفيها شقه حتى الفوق يا البنات. يقولوا لي هذه ما يهبلش عليها البنات، نروح نشريها ب600 ولا مانيش عارف، نشريها ب70,000، نلبسها خطرتين ونطيش جدها. واش حندير بيها؟ المرة الجاية نزيد نشري وحده تاع 70,000 وهي ماشية. كما قلت لكم البنات، نوعوا يا البنات حتى في الاشكال تاع الروب. سما ساعات شريها قصيرة، ساعات طويلة، ساعات مفتوحة في الظهر، ساعات مغلوقة، وما تكثروش تاني العريان. كاين يقولوا لك يعني الراجل ما يبغيش كل يوم تلبسي له حاجة معرية، البسيها هي تاني هكذي. هذه جاية شغل قصير، هادو جايين زوج شريتهم مع بعضهم، وحدة قصيرة، زوج قصار. يا ربي يجو كما نقولوا تحت صوالحك بشوية. هذه هي. كيما راكم تشوفوا بزاف تاني شابين في لبستهم، تاني هايلين ويجوا لاصقين على الجسم. اللي عندها جسم ممتلئ كيفي يجوا لاصقين على الجسم. هذه تاني بزاف شابه يا البنات، شوفوا لي كيفاش دايرة، هايلة بزاف. هذه بزاف عجبتني، هذه شريتها يا ربي 180 ولا 190 يا البنات. هذه بزاف هايلة في لبستها ما شاء الله، وتجي هكا croisée من اللور، سمحت الظهر تاعها كل عريان من اللور، تجي croisée وتجي طويلة بزاف هايلة حتى في لبستها ما شاء الله الصراحة. عندكم تاني هدية البنات، شوفوا لي وتقولوا لي ما جبتش الالوان، هذا الاخضر هذا الاصفر هذا كلشي جبتو يا البنات. هذه بزاف هايلة تاني البنات. وهذه la marque تاع رضا، هذه marque normalement تجيب بضاعة تركيه، بزاف هايلين يا البنات والله. ال qualité تاعهم تاني بزاف شابه. هذه باقي شريتها 220، 220. هذه بزاف شابه ما نكذبش عليكم، عجبتني بزاف. وفي لبستها ما نقول لكمش شحال شابه والله يا البنات، شحال شابه ما نحكيش، بزاف عجبتني صراحة. لبستها خطرتين وانا نشوف في روحي نقول شحال شابه هذه، شحال شابه. هذه هي. انا وشوفي البنات، انا ماذا بيا راجلي من يشوفني خلاص يقول هذه لبست لي كل شيء، يشوف البرا ما تقنعو حتى وحده، ما يشوف لا منا لا منا. هذه هي. معليش اذا شاف العتب عليه، كل شي شاف وريته له في الدار واش حيزيد يشوف يا البنات. اللبسه كاع حطيتها له ولا واش قلتو يا البنات؟ شوفوا لي هذه تاني والشابة هذه تاني البنت تلبس حاجة واحدة اخرى بزاف هايلة. هادو تاني غير شروهم كنت لقيتو بهم يا البنات، اشرو الاسود والاصفر والاخضر الالوان كامل اشروهم، وما تخلو حتى حاجة في قلبكم، وما تحشميش بجسمك يا البنات، وديري اللي عليك. البسي ممتلئة، البسي واللي رقيقة البسي، وما تخليش حتى حاجة في بالك. وهذه حياة تعيشيها مرة واحدة يا البنات، واعتزي بنفسك وما تخافي والو. وهنايا البنات تكونوا لحقنا لنهاية الفيديو. نشكركم بزاف اللي لحقتوا هنايا وتفرجتي الفيديو تاعي. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. يعطيكم الصحة، bye bye.